هذيك الجاكيطه البيضاء جيب لنا كده. نبداو. نبداو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا، على بالنا بلي توحشتوني. متابعينا من الرجاله، راني نهضر على الذكور اخوتي. هذه بزاف ما درت لكمش les vidéos، راني سامح فيكم، ما جبت لكمش بضاعة. الحقيقة انا كنت ندير les vidéos خو الوسيني وشي في اليوتيوب، هما ما كانوش يتبعوا، هما غير في الفيسبوك يتبعوا غير البلايص اللي فيهم الرواج، اليوتيوب كاع ما يدخلوناش. بسم الله الرحمن الرحيم. يا خويا البضاعة الخشينه كيما راكم تشوفوا، راني ضارب حبه هاهي حمراء les artistes وليد. هذه هي اللي غادي نقهروا بها الاعداء. ها شوف كي دايرة خويا، فيها les couleurs وكاع، فيها كاع الالوان، فيها le gris، ال rouge هاهي اللي ضارب حبه، فيها ال noir، فيها ال bleu، فيها ال saumon كيما هاك، وفيها ال rose عاود كيما هاك. عاود نطربقوا غير الاساس زرقاني باش نبريزونطيوهم. ها هي هادي عاود شحال نديرو لها خويا؟ هادي 200. روح هيا روح، تهلا فيهم اصاحبي، غير 200. ها هي 200 mille اخويا. على بالنا راهم جابوا لي خبر اليوم الصباح بلي راهم يبيعوها 490، واحد يبيعها 380، واحد. معليش اخويا حنايا غير 200,000. ها زيد وراهم les couleurs تاعهم. هذوك هما les couleurs. لا كاين لا كاين bleu nuit، كاين noir، كاين الالوان اصاحبي، كاين الفرصة الاخرى. هذه الشا فيها هذه شاكر ساعة كل ساعة تاك تاك. بالك هاد الشيطان اللي دور عليها السيدة هنا راه هنا. المهم هذه شحال الوسيم؟ لا اخويا علاش اخويا؟ يا روح علاش اخويا 600,000 اخويا؟ غير 500 اخويا، غير 500 اخويا، غير 500، غير 500 اخويا. ها 500,000 عزيزي المواطن. الجاكيطه شو كي دايرة؟ ماشي 800 وماشي 700، 500، 500 mille. وهذه كيف كيف. ها ايه 500 اخويا، ايه 500,000. البس يا مواطن. شو كي دايرة هذه عاود؟ هذه الطويلة 500. عطيني الحمراء، عطيني. اوه يا خويا يا خويا، هذيك ال matériel اخويا. عاود هذه 500,000 فقط. زيد هذه موكلي شي لولو. ها يا خويا، ها شو الكسبه فيها في التالي. هذه خاصها كاوا، هاد الجاكيطه هادي الكاوا غالية اخويا، الجاكيطه سهلة. شري الجاكيطه والكاوا سهلة عزيزي المواطن. 500,000. شو عاود هذه كي دايرة؟ ها اخويا 500. ها البربوري خوتي هذه 350,000. فيها ال grande taille، فيها 3 XL 6 XL. اخويا بو عدي وتخلصتني هذه شحال في هاد الجاكيطه؟ قلت لي جيب لي كيفها راه sur commande. انا جبنا لك حبه هي تسنى. سروال الجين لا ذكرى اخويا grande taille زديكو خويا grande taille خويا. راه حنا جبنا لكم grande taille السروال تاع survêt نايك. ها يا خويا خطاتنا السيد اللي شرا دروك كنا نقبضو فيه نزيدو له سروال اصاحبي مع الجاكيت. معليش ما عليه والو. ها هي خويا والله فيها شحال هذا السومه؟ يا خويا 180,000، 1800 دينار جزائري عزيزي المواطن. بغيت نزيد نجبد لهم الجاكيطه من مريض. ايه هي ماوكلي يا ربي يا ربي. 500. شوف كي دايرة البضاعة، الريح ما يقيسكش عزيزي المواطن. زيد صاي هذا هو خوتنا. كما قلنا لكم الحانوت تاعنا راه مفتوح الغدوه ان شاء الله من 10 صباحا، 10 تاع الصباح نكونوا حالين. مرحبا بكم. les prix كما قلنا لكم والسومه دائما رانا متهلين فيكم تاع بصح. شرفونا ان شاء الله. الحانوت تاعنا دائما فوق سونلغاز كالعادة.